هات الأخبار، هات الأخبار يلي تسر سامعها. بس الختام مو نفس الشعور ببشراها. دايم الفرحة من أقوان نسمعها، وعند اللزوم تصادفنا حسابات نسمعها. بس مو كل الأخبار تأتيك بحسايفها. الحظوظ أحيان تحلي خواتمها، وتجعل اليأس ينزاح داخلها، وتتفاعل الطموح بحزتها. ويستخير الله من العجلة لما شاف فعيلها، ويتخطى كل خطوة باستخارة إلى الله خطوات يحققها. وأزيد أشكرك على كل نعمة حظيناها. أجمل المشاعر اللي تشعرك بالسعادة هي أجمل شعور الحب، أنفاس الجميلة وسط الأحاسيس، شوفة البسمة اليتيمة، واللي يخلي النفس تعشق كل عين جميلة. مستحيل تنحاها لأنها الطبيعة تغير الأنفاس والابتسامة عن القلوب اليتيمة، وتخرج الحالات عن أوضاع الكآبة. واللي يحل النفس من الطبيعة المال يكون بسيطة، والحمد دايم أسهل بلسانه. تنزاح كل الكآبة، تنزاح كل الكآبة. الأمل الجميل في أحاسيس البشر. اليأس لا تخليه يسيطر جواتك مهما كان السبب. الأمل عنوان بداخل أركاني، واليأس ما له عنوان جواتي. الطموح يتفاعل كل لحظة أركاني، والأماني تنتظر المعجزة جواتي. هل صحيح المعجزة موجودة بزماني، ولا قصص من الخيال بس استقبلها جواتي؟ والأمل ما زال دافع مني يحلى زماني، واحتارت الأفكار مع الأوقات، وزادت الأحلام بأيامي. أبمشي بطريق الأمل، وبشوف الختام بزماني.